السلام عليكم، مرحبا، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. سنة سعيدة ان شاء الله عليكم حبايبي. اليوم حبيت اصوركم احتفالنا براس السنة، ان شاء الله يعجبكم التصوير. وهاي الكيكة مال عيد ميلاد. عيد سعيد إن شاء الله، وكل عام وأنتم بخير وسنة سعيدة إن شاء الله عليكم أجمعين. وهاي كيكة مالتنا، هاي كيكتين وحدة. إن شاء الله يعجبكم الفيديو حبايبي. باي، مع السلامة، باي.